بسم الله. السلام عليكم، مرحبا بكم. محلات نجمة بيضاء. ان شاء الله يعود ولا ال son برك، parce que بدينا ال live وكان ما كانش son، عاودنا. كاين son؟ ديرتها. اه مليح كاين. ما سنة يعاودوا يطلعوا برك شوية ونعاودوا ال live à zéro. ما يطلعوش لهنا. كاينه يا très bien. هاي بسم الله نعاودو. نبداو بهذا الموديل. هذا قلنا 275 من 36 حتى ال 40. فيه هكذا noir وفيه ال blanc وفيه البيج. هذا 275 من 37 ل 40، وكاين transparent تاعو هاكا جاي كلش transparent من 36 ل 40. ثاني فيه البيج وفيه ال noir وفيه ال blanc هاكا جاي. صناي la mode في ال transparent هذه. المهم هذا في العالي 275. وكاين deuxième modèle تاعو compensé ثاني 275 من 37 ل 40. فيه هكذا noir، فيه l'orange، هذه صندالة هكذا، وفيه ال blanc وال beige وفيه ال rose. كاين ثاني هذا الموديل هاك جاي ثاني 275 من 37 ل 40. ثاني فيه ال blanc وفيه ال noir هكذا وفيه ال bleu وال beige وهذه كروفات هكذا. كاين هذا كلاسيك يدير 185، فيه هكذا blanc في ال brillant وفيه البيج وفيه ال noir ثاني brillant مش مخرجها، هذه blanc ثاني. وكاين ال mat فيها هكذا وهكذا وهكذا. هذا من 37 ل 40. هذا نعرفين كيفو. كاين هذا كلاسيك في ال demi-saison 195 من 37 ل 40. فيه هكذا البيج وفيه ال blanc وفيه ال noir هكذا. هذا صاين عندنا. كاين هكذا ثاني كيفو croisé ثاني 195 من 37 ل 40. فيه ال noir وفيه البيج هكذا وفيه ال blanc. نروحو الصندرة هذه transparent هكذا 195 من 37 ل 40. فيها البيج وفيها ال blanc في ال talon cristal هذا وفيها ال noir. وكاينه deuxième modèle تاعها جاية carré من l'avant لهنا، هذا couvré مش كريستال، دير 185 ثاني من 37 ل 40. فيها البيج وفيها ال blanc وفيها ال noir. وكاينه عند troisième modèle تاعها في ال talon عالي شوية في ال pointe هذه دير 195 ثاني من 37 ل 40، من 36 ل 40. هذه فيها ال blanc noir وال beige وال blanc هكذا. كاين هذا ال sabot simple في ال talon cristal 175 ألف، فيه ال beige وال noir وفيه ال blanc. وكاين ثاني ال sabot هذا ثاني في الزارة simple، هذا يدير 195 فيه غير ال blanc برك. هذا كاين هذا ثاني 185 من 37 ل 40، فيه ال blanc وال noir وال beige. ال blanc ماشي مخرجها. كاين هذه الصندالة ثاني transparent من 37 ل 40 195، تلبس طول هكذا. جاية فيها لاستيك هذا، فيها blanc وفيها noir. رياضة اذا طالعين les vieux عندك ثما مش، وفيها الباج 195 من 37 ل 40. ها هذا هام les couleurs تاعو اللي كنا نعتو فيه هكذا. كاين هذا ثاني sabot هذا 195 من 37 ل 40، فيه هكذا الباج، فيه ال noir، ال blanc وال fuchsia. كاين هذا ثاني deuxième modèle من 37 ل 40، 195، فيه هكذا rose clair، فيه rose fuchsia وال noir وال beige وال blanc. هذا 195 من 37 ل 40. كاين ال mocassin هذه زاد دخلت ثاني 150 من 37 ل 40، فيها البيج فيها ال blanc، فيها deux couleurs برك. هذه كاينه ثاني sandale هذه transparente 150 الف من 37 ل 40، هاي كيف جايه، فيها ال blanc وفيها ال noir وفيها البيج. هذا كاين الصندالة هذه طبي هكذا دير 100,000 من 36 حتى ل 40، فيها هكذا ال rose، فيها ال blanc تلبس طول هذه، وفيها ال beige وال noir ثاني. الثانية deuxième motif تاعها جاي plastique croisé دير 100,000 ثاني من 37، من 36 ل 40، فيها ال rose و noir وال beige وال blanc. كاين هذا ال sabot ثاني هاكا جاي يدير 225 من 37 ل 40، فيه هكذا ال noir وفيه البيج وفيه ال blanc. هذا 225 من 37 ل 40. كاينه الصندالة هذه ثانية Hermès 150,000 من 37 ل 40، فيها البيج وفيها ال blanc، noir وفيها ال blanc هكذا. كاين ثاني deuxième motif تاعها فيها ال beige وال noir ثاني 150 من 37 ل 40. كاينه ثاني هذه هكذا ثاني 150 من 37 ل 40، فيها هكذا وال beige وال miel. كاين هذا ال Birk هكذا في الكوتشي 100,000 من 37 ل 40، فيه normal فيه trois couleurs، فيه noir ثاني هكذا ال beige وال miel وكاين ال blanc. كاين ثاني ال H هذا يدير 100,000 من 37 ل 40، فيه l'orange وفيه ال rose وال noir وهكذا fuchsia وال blanc وال beige. وكاين ثاني فيه ال doré و argent platine ثاني 100,000 من 37 ل 40 هكذا. والسلام عليكم، تصبحوا على خير.